اشتريت قبل كده عطر صيفي غالي واكتشفت انه اختفى قبل الظهر. اكيد انت شفت ريفيوهات كتير اللي بتوعدك ان ده وحش الاداء وده تنين الصيف وده افضل عطر صيفي ممكن تشتريه، بس المشكلة ان اغلب الريفيوهات دي مبنية على الرأي الشخصي للريفيور او تجربة مختلفة تماما عن جونا، واحيانا بتكون اعلانات ممولة. عشان كده النهاردة مفيش رأي للقاضي ومفيش ترشيحات، معانا 12 متهم من اشهر عطور الصيف في اخر 30 سنة متقسمين على 3 فئات سعرية اتحطوا تحت اختبارات حقيقية بالارقام في الحر بتاعنا، والارقام هي اللي هتحكم، وفي آخر القضية هتعرف بطل كل فئة وكمان العطر الوحيد اللي استحق لقب كينج الصيف. وصدقني النتيجة صعب تتوقعها. كمل معايا للآخر لأن فيه هدية مستنياك. هديك أداة تخليك أنت القاضي، تغير المعطيات بنفسك وتشوف مين الفايز حسب احتياجاتك أنت. يلا على المحكمة. ازيكم؟ من منزلي المتواضع بس مش من داخل روبي عشان الجو حر، وبدل قهوتي السخنة معايا عصيري الساقع، وعبر قناتي وقناتكم سنتنس فور لايف أنا عمرو مرزوق قاضي العطور، وكالعادة برحب بيكم وبقول أهلا بريحة الحبايب. حلقة جديدة مختلفة عن عطور الصيف، قضية رأي عام. معانا 12 متهم من أشهر عطور الصيف في 30 سنة اللي فاتوا. قضية كبيرة. انتم طلبتم في الكومنتات واخترتم في البوست اللي نزلناه على الكوميونتي، وانا زي ما وعدت عملت الواجب. شكرا لكل حد تفاعل مع البوست وكل واحد ساب كومنت، انا ببقى سعيد بآرائكم وملاحظاتكم جدا، فبجد شكرا. طيب خليني اقول لك القضية ماشية ازاي عشان لما الحكم يطلع تكون انت فاهم جه منين. عندنا 3 فئات سعرية متقسمين على حسب الاسعار: اقتصادي، متوسط، ولكشري. كل فئة هيكون ليها بطل، وفي الاخر هيطلع معانا بطل واحد بيكون هو كينج الصيف. كل متهم بيتحط تحت اختبارات، والكل اختبار درجة، بس مش كل الاختبارات ليها نفس الأهمية. أهم حاجة في عطور الصيف هي الأداء. يعني إيه أداء؟ 4 حاجات. أولهم وأهمهم حاجة أنا سميتها معامل الانتعاش أو الكولنس فاكتور. هل العطر بيشيلك في الحر ولا لأ؟ ومعاه على نفس الأهمية الثبات أو اللونجيفيتي، قاعد معاك لحد إمتى؟ ومعاهم طبعا الفوحان البروجكشن بيوصل لمين حواليك، واخر حاجة الديل العطري السياج. ال4 حاجات دول مع بعض هم اللي بيحددوا اكتر من نص الحكم. بعد الأداء بيجي القيمة مقابل سعر، والدرجة اللي بعد كده بتكون للتفرد. عطرك مختلف من الناس ولا هتبقى ريحتك زي ريحة كل واحد عدى من جنبك. وفي بعد كده درجة لتعدد الاستخدام، يعني هل ينفع للشغل والخروج والمناسبات صبح وبالليل وكده. وآخر حاجة درجة لرأي الناس، وده تقييم المستخدمين على مستوى العالم. كل ده بيتجمع في رقم 1 من 50. وعشان احنا متفقين ان ده حكم بالارقام مش بالمزاج، فانا مش هسيبك تصدقني وخلاص. في اخر الفيديو هديلك الشيت بتاعي كامل، الارقام كلها قدامك وتقدر تراجعها، واكتر من كده هتقدر تغير الاهمية بنفسك. لو انت مثلا مش بتفرق معاك القيمة وبيهمك التفرد اكتر، غير وشوف مين البطل الخاص بيك انت. خليك انت القاضي، دي الحيادية بتاعتنا ومحدش بيعملها زينا. نبدأ بالمتناول، الفئة اللي تقريبا عدت علينا كلنا، وعشان نفهم الفئة دي صح لازم نبتدي من الأول خالص، من الجد. المتهم الأول دافيدوف كول واتر. ده مش متهم عادي، ده اللي بدأ كل حاجة.
العطار الكبير بيير بوردون طلع بفكرة عبقرية وعمل تركيبة مش مألوفة في وقتها تماما. قعد يلف على الدور، وتخيل ان الفكرة دي اترفضت اكتر من 8 مرات لغاية سنة 1985 لما قدر يعملها مع شركة كريد وعطرهم جرين ايرش تويد. ومن ساعتها الريحة انتشرت وبقت الناس بتدور عليها في كل حتة. سنة 1988 بوردو أخد نفس الدي ان اي بتاع جرين ايرش تويد وراح عامله بمكونات أرخص بكتير مع شركة دافيدوف، وطلع لنا التحفة الفنية كول واتر. اخترع بيه فئة كاملة من العطور، كل عطر أزرق منعش استخدمته في حياتك وكل حاجة فيها كلمة أكوا، كل ريحة بحر، وكل المتهمين اللي معانا في الفئة دي كلهم من عيلة الحاج كول واتر. سعر وقت التصوير حوالي $80، أرخص واحد في القضية كلها. في البداية بيديك إحساس هوا البحر البارد مع نعناع ولافندر منعشين، كأنك واقف على البحر الصبح في الصيف والهواء بيضرب في وشك. بعد كده بيظهر خليط أخضر زهري خفيف جاي غالبا من الجيرانيوم والنيرولي، بيديك لمسة صابونية رجالية كلاسيكية بحتة. الملخص: ريحة هدوم مغسولة ونظيفة منشورة على البحر في الهواء المفتوح. النيابة: النسخة اللي بتشتريها دلوقتي اتعمل عليها تعديلات كتير، والتعديل خلاها نسخة خفيفة بلا أنياب تماما. بعد 2-3 بتختفي خالص من على جسمك. ده زائد ان ريحتها صناعية حبتين. شكرا. الدفاع يتفضل. ده التاريخ بنفسه يا سيادة القاضي، مفيش حد بيديلك الإحساس ده بالسعر ده، بدليل انه لسه بيتباع لغاية النهاردة كتير جدا حوالين العالم، واتعمل منه فلانجرز كتير زي البارفام والانتنس، واحد من أنجح العطور الرجالي المنعشة في التاريخ. نخش على الاختبارات. رشيته الساعة 8 صباحا، منعش ولذيذ، بس على الساعة 11 قربت ايدي اشمها ما لقيتش حاجة، الجد تعب وفيص بسرعة. الأرقام: الثبات 4/10، والديل العطري بالكاد موجود 4 برضو. الفوحان 6، قوي أول نص ساعة بس. الكولنس فاكتور بتاعه كويس 7، والتفرد 3 لأنه اتكرر كتير. الحكم 29/50. ده مش حكم قاسي على عطر عظيم، ده بس إثبات إن العطر زي أي حاجة بيكبر، والولاد ممكن يكونوا أشطر من الوالد. المتهم الثاني فيرساتشي مان أو فريش. دي الإزازة الإكستريم، بس احنا هنا بنتكلم على العطر الأودو تواليت الأصل، بس الإزازة مش موجودة معايا حاليا. فيرساتشي مانو فريش ابن من ولاد الحاج كول واتر، لكنه عطر فتح بداية لجيل جديد كامل من العطور الفاكهية البحرية. مش بس من دار كلاسيك زي فيرساتشي، ده وراه واحد من أساطير عالم العطور، العطار أوليفر كريسب، نفس العطار اللي عمل انجل من موجلر ولايت بلو لدولتشي أند جابانا، عطرين شهيرين جدا جدا. راجل متخصص في ان هو يحول فكرة بسيطة لهيت عالمي. سعره وقت التصوير $113. اول لما ترشه تحس بكل الليمون والحمضيات ولمسة فاكهة خفيفة مع بطيخ خفيف فريش ونضيف، بس مش صابوني زي كول واتر، أقرب لموهيتو حمضي. ملخصه يعني إحساس يوم صيفي على البحر في إيطاليا. عطر شبابي ولا رسمي زيادة ولا سبور زيادة، في النص بالظبط. مثالي للنهار والحر، مثالي إنك تاخده معاك للساحل بس مش بالليل خالص. النيابة: العطر ده عنده نفس مشكلة العيلة كلها، بيموت بسرعة. وبرضو بعض الناس ما بتحبش إحساس الفواكه المستوية بزيادة اللي بتيجي من نوتة الستار فروت. تمام. الدفاع: صراحة يا سيادة القاضي الافتتاحية منعشة ومبهجة جدا، وأداء معقول لنوعية العطر ده في الحر الشديد.
ممتاز للشاطئ، مفيش أحسن منه. نخش على الاختبارات. الكولنس فاكتور بتاع العطر ده عالي، واخد 9، وفوحانه جيد أول ساعة، بس بعد كده ضعيف 6/10. الثبات 4، والديل العطري 3. بتشمه عليك انت بس بعد ساعتين بيختفي، لكنه عطر منعش جدا. الحكم 28/50، أكتر عطر منعش في الفئة الأولانية. نروح للمتهم الثالث من جون بول جورتيه، عطر لوبو بارادايس جاردن. العطر ده هو الشاب الصغير في المجموعة بتاعتنا اللي عامل دوشة وقلق. أكتر عطر صيفي اتعمل عليه هايب سنة 2024. العطار اللي عمله العطار المشهور كوانتون بيش، واحد من أشهر العطارين في الجيل الحالي. الراجل ده يا إما ساحر يا إما محظوظ. سعره وقت التصوير حوالي $106. ريحته حاجة مختلفة تماما عن العيلة كلها. جوز هند كريمي مع تين وملح ولمسة نعناع، وبيختم بريحة كريمية سويتية، ريحة أجازة في منطقة استوائية على البحر. ملخصه موهيتو نعناع جوه جوزة هند على شاطئ بحر استوائي. النيابة تتفضل. ناس كتير في الجو الحر بيشتكوا إنه بعد ساعة بيتقل وبيبقى خانق مش منعش، وكمان الريحة بقت منتشرة قوي الحقيقة. تمام، طيب نسمع للدفاع. العطر أداؤه كويس وبيفضل معاك كتير، والبروجكشن كويس جدا، وصعب الريحة دي تضايق أي حد من اللي حواليك. نروح للاختبارات. الأرقام قدام حضراتكم. الثبات ممتاز بالنسبة للفئة دي، واخد رقم 7، والقيمة مقابل سعر هي أعلى رقم جه في الفئة دي 10. بس الكولنس فاكتور بتاعه منخفض، جايب 6، وده بيوقع النتيجة في قضية اسمها عطور الصيف. الحكم 33/50، رقم عالي في الفئة فممكن يكون البطل. نشوف آخر متهم في الفئة دي هو لوديسي بورام من إيسي مياكي. العطار اللي عمل العطر ده جاك كافالييه، واحد من أهم عطارين العالم. دلوقتي بقى البرفيومر الخاص بدار LV كلها. سنة 1994 عمل تركيبة يابانية بسيطة غيرت شكل العطور المنعشة. سعره وقت التصوير حوالي $120. ريحته فلسفة كاملة في البساطة، يوزو مع زهرة الليمون ولمحات مائية نظيفة. تخيل مية باردة نازلة على ورق ليمون لسه مقطوف حالا، مفيش تعقيد ولا في زحمة. الهدوء والرزانة المعروفة عن اليابانيين. النيابة تتفضل. الحقيقة في مشكلة في اختلاف الأداء على حسب السنة اللي بتشتري فيها العطر، وفي كمان إحساس صناعي شوية في العطر ده اللي احنا شفناه. معقول؟ طيب نسمع للدفاع. العطر ده بيستخدم الأسلوب الياباني المعروف بتاع التوازن، ما فيهوش نقطة ضعف واحدة، كل أرقامه قريبة من بعض. ريحة بتشدك من أول مرة لأنه غير مألوف، وقيمة مقابل سعر هايلة جدا. نشوف الاختبارات. الأرقام قدام حضراتكم. ده مش بطل بأنه عملاق في حاجة واحدة، ده بطل بأنه كل أرقامه كويسة، مفيش فيها رقم واقع، وفي قضية بالأرقام التوازن ده ممكن يكسب. الحكم 34/50، وده كان آخر عطر معانا في الفئة الاقتصادية، وبالرقم اللي هو خده 34/50 يكون هو الكسبان وبطل الفئة بالأرقام هو لوديسي بورام من إيسي مياكي. مبروك. الجد الأول تعب، والشاب الصغير اللي عامل قلق قرب بس ما قدرش، والحكيم الياباني القديم الهادي اللي ما بيعملش دوشة طلع بطل الفئة الاقتصادية. توازنه وجاذبيته سر نجاحه في الفئة دي. شابو جاك كافالييه. في
في الفئة المتوسطة طلعنا درجة فوق، الفلوس بقت أكتر والأسماء بقت أكبر، وعشان كده هنبدأ الفئة دي بأكبر اسم فيها كلها، من جورجيو أرماني أكوا دي جايو. ده مش متهم، ده أسطورة، أشهر عطر صيفي في التاريخ، اتباع منه أكتر من 1,000 مليون إزازة في العالم كله. العطار بتاعه ألبرتو موريس واحد من أعظم العطارين في العالم. عد كده 5 من أشهر العطور اللي انت تعرفهم، أنا أضمن لك إنه واحد إن ما كانش 2 منهم بتوقيع ألبرتو موريس. سنة 1996 عمل العطر اللي عرف جيل كامل يعني إيه ريحة بحر شبابي. سعره وقت التصوير حوالي $148. ريحته انت عارفها حتى لو ما تعرفش انك عارفها. اكوا دي جايو هو تعريف ريحة البحر النظيف، حمضيات على نسمة بحر مالحة خفيفة مع أعشاب وياسمين فوق باتشولي وعنبر ناعمين. عطر للرجالة كبرنا على ريحته من التسعينات، ريحة الصيف نفسها، أكيد جربته أو شميته على ناس كتير في وقت من الأوقات. النيابة، ماذا أقول؟ والله يعز عليا اني اظلم اسطورة، لكن الارقام والحقائق ما ينفعش ان احنا نغيرها. العطر بقى شبح للي كان زمان، التعديلات ضربته جامد، الثبات مفيش، وانسى بقى الديل العطري والبروجكشن. الاسطورة كبرت وعجزت. عندك حق، الدفاع يتفضل يا فندم، ده الاصل، ده اللي اتقلد مليون مرة، وريحته بتنفع لأي حد وفي أي وقت وفي جميع المناسبات هيكون محبوب. هاتولنا الاختبارات، الأرقام قدام حضراتكم. المشكلة مش في إنه وحش، بالعكس العطر جميل ولسه بيبيع لغاية دلوقتي، ونزل منه كمان نسخ أقوى زي بروفومو بروفوندو، لكن احنا هنا بنتكلم على الأشهر وهي النسخة الأصلية. المشكلة إنه بقى عطر باهت، أداؤه ضعيف وأرقامه واقعة. الحكم 26 من 50، أشهر عطر صيفي في الدنيا وأقل نتيجة في الفئة، بس الشهرة حاجة والأداء النهاردة حاجة تانية. ارقد في سلام يا صديق الشباب. المتهم الثاني في الفئة هو تير ديرماس من هيرمس. العطر ده من أستاذ العطور جون كلود ألين، أعظم عطار في جيله اللي عمل سلسلة اون جاردان كلها لإرماس. ده مش عطر، ده ممكن يكون توقيع شخصي لناس كتير جدا. سعره وقت التصوير حوالي $161. ريحته حاجة مفيش زيها الحقيقة، برتقال مع جريب فروت منورين، حمضيات مشمسة بس فيها لمسة مرارة خفيفة، بيكون معاهم الفلفل الأسود ونوتة معدنية تديلك شعور كأنك واقف على أرض فيها صخور بعد ما يكون المطر نزل عليها. بينتهي بعد كده على فاتيفر وخشب الأرز ولمحة حادة من الباتشولي. ريحة غريبة لكن فخمة وقوية جدا. النيابة تتفضل. الحقيقة يا سيادة القاضي ده عطر أرضي ترابي أكتر منه صيفي منعش، وإحنا هنا في قضية عطور الصيف، في الحر الشديد بيبقى تقيل وبيخنق. شكرا للنيابة. نشوف الدفاع بيقول ايه. عندك ثبات ممتاز واستخدام متعدد في جميع الاماكن والاوقات وريحة فخمة متميزة، عايز ايه تاني؟ الاختبارات ارقام كويسة جدا، لكن الحقيقة التهمة اللي النيابة وجهتها صح، مش انعش حاجة في جونا الحار، بس التميز والثبات رافعين النتيجة بتاعته جدا. الحكم 32.9 من 50. عطر عظيم، بس عظمته مش في انتعاشه، بأرقامه كلها عالية وهو منافس شرس أكيد. المتهم الثالث معانا في الفئة هو أكوا فيفا من برفوموم روما. خدوا بالكم من المتهم ده. دار برفوموم روما دار إيطالية نيش مش معروفة لناس كتير، لكن الدار بتخبي اسم العطار بتاعها
وبتسيب الريحة تتكلم. والعطر ده صوته عالي جدا. اتعمل سنة 2006 وسعر وقت التصوير حوالي $185. ده أقوى وأصدق ليمون ممكن تشمه في حياتك في أي عطر. ريحته ليمون أمالفي تقيل جدا محطوط على خشب، بتحس كأنك بتقشر ليمونة حقيقية بإيدك في عز الظهر. مع الأخشاب اللي فيه بيديلك إحساس إنك ماشي في مزرعة ليمون وشامم ريحة الليمون مخلوطة بريحة الشجر. قمة في الانتعاش، وهنشوف ده في الأرقام اللي حققها. النيابة، الليمون ساعات بيبان صناعي شوية وأقرب لريحة المنظفات، وبعدين العطر ده خطي مفهوش أي تنقلات يا سيادة القاضي، يعني ممكن تزهق منه بسرعة. وآخر حاجة، هل أنت هتستخدمه في كل الأوقات؟ ما ظنش. تمام، نسمع الدفاع. احنا النهاردة بنتكلم عن عطور الصيف، وإيه أفضل من الليمون لحر الصيف. ثانيا، أنت بتدور على عطر يشيلك في الحر، وده ثباته خرافي، أداء وحش في الحر مفيش زيه لو بتحب الحمضية. طيب نشوف الاختبارات. ده أعلى أداء حقيقي في الفئة دي. الكولنس فاكتور بتاعه واخد 10/10 والثبات 8/10، ودي حاجة مش سهلة تماما بالنسبة للعطور الفريش. بصوا على بقية أرقامه كده كلها هايلة، أرقام تخوف. الحب 36.1/50، رقم عالي جدا. وخلي بالك من العطر ده، عندي إحساس إنه هيرجع لنا تاني في آخر الحلقة. نروح لآخر عطر في الفئة المتوسطة، معانا من منسيرا سيدرات بوازيه. سيدرات بوازيه اتعمل سنة 2011 والعطار بتاعه هو بيير مونتال، صاحب دارين كاملتين اللي هم مونتال ومنسيرا، وهم دايما بيكونوا مع بعض. عطور قوية جدا، فواحة إلى أبعد الحدود، وسعرها متوسط. سعر وقت التصوير حوالي $147، أرخص واحد في الفئة المتوسطة، وكمان إزازته 120 ملي، كبيرة. ده عطر حمضي خشبي أروماتيك، بيبتدي ببرجموت وليمون صقلي وكشمش أسود عشان يديك دفعة الانتعاش اللي انت محتاجها في الحر. بيكمل معاك الانتعاش الهادي بمجموعة من الفواكه، وبيدخل معاهم ياسمين خفيف مش أنيماليك خالص، وبيتخلط معاه أوراق الباتشولي. بعد كده بياخدك في الدراي داون للوقار مع خشب الصندل والأرز وجلد ناعم وفانيليا ومسك أبيض. قاعدة دافية كريمية متوازنة مع الفواكه والحمضيات اللي ما بتسيبكش طول الوقت في العطر ده. الحقيقة توليفة ولا أروع، بتديك كل اللي انت عايزه في الصيف للصبح أو بالليل. نسمع النيابة هتقول ايه على سيدرات بوازيه. الريحة مش أصلية، العطر ده بيتمحك في DNA بتاع أفانتس، وزهقنا بقى من أشباه أفانتس يا سيادة القاضي. ماشي، طيب نشوف الدفاع هيقول ايه على منسيرا. اولا العطر ده ملوش اي علاقة بأفانتس يا سيادة القاضي، لا في اناناس ولا دخان، ودول الاساس بتاع DNA اللي موجود جوه أفانتس. كفاية جري ورا الإشاعات بقى. ثانيا العطر ده مغناطيس إطراءات حقيقي وأداؤه وحش، قادر إن هو يخليك تستخدمه في جميع المناسبات سواء رسمية أو غير رسمية. عطر جوكر بجد. تمام، ندخل على الاختبارات. الأرقام قدام حضراتكم. العطر ده ممتاز، مفيش رقم وحش. انتعاش بتاعه جايب 8/10 والثبات برضو 8/10، لكن أقوى حاجة فيه هي قيمة مقابل سعر 10/10. عطر ما فيهوش ولا حاجة غلط، بيعمل كل حاجة كويس وبأرخص سعر. الحكم 37/50، وبكده يكون معانا البطل في الفئة المتوسطة.
الأسطورة وقعت والأناقة الفرنسية ما قدرتش تكمل، واللي كسب معانا هو مانسيرا سيدرت بوازيه. الأرقام في الآخر اختارت العطر اللي بيديلك كل حاجة بأقل فلوس، عطر جيد جدا. قبل ما ندخل على التقايل والفلوس الكبيرة، لو القضية عجباك لحد دلوقتي اعمل سبسكرايب ولايك، لأن ده بيساعدنا ويوصل الفيديو لناس أكتر. شكرا. نكمل. دخلنا هنا على التقايل. معانا في الفئة دي النيش والاكستري والأسماء اللي الناس بتتابعها وتدور على أشباهها، ومنطقيا أغلى فئة بيبقى فيها دايما أحسن العطور، صح؟ تعالوا نشوف الأرقام هتقول لنا إيه. نفتتح الفئة دي بكبيرهم الجوت، أسطورة الأساطير، العطر اللي حول دار كريد لظاهرة واللي اتقلد أكتر من أي عطر رجالي في التاريخ، كريد أفنتس. كريد أفنتس ظهر سنة 2010، والعطارين بتوعه هم العيلة بتاعت كريد، أوليفر كريد وابنه إروين أوليفر كريد، وهم الجيل السادس والسابع من دار عندها 260 سنة تاريخ. طبعا في حوارات دايرة دلوقتي ان مش هم العطارين، بس انا لسه بدرس الموضوع ده وهرجع لكم في البوست لما اتأكد. سعر كريد أفنتس وقت التصوير حوالي $440. نوصف ريحته، هل أنا محتاج أوصفها لكم؟ بس عموما لو أنت لسه واصل كوكبنا فأولا أهلا بيك، وثانيا أشرح لك ريحة كريد أفنتس بسرعة. شوف يا سيدي، باختصار بيبتدي ببرجموت وأناناس وتفاح وكشمش أسود، كوكتيل فواكه حمضي جميل، وبعد كده بيتنقل للأخشاب، خصوصا أخشاب البتولة اللي بتديك الإحساس الدخاني الراقي والرجولي، وبيقفل مع أوكموس ومسك وعنبر وأمبروكسان. عطر كلاسيكي وأنيق جدا جدا جدا، ريحته لا يمكن حد ما يحبهاش، انتعاش وشياكة ودخان في نفس الوقت، ريحة فيها كاريزما فعلا. نشوف النيابة هتقول ايه على كريد أفنتس. أول حاجة اختلاف الباتشات والصداع، ده نفس العطر بيختلف من إزازة لإزازة تانية، وده عيب على عطر بالسعر ده. وتاني حاجة الأداء ما بقاش زي الأول تماما، بقى مخيب للآمال بالنسبة للسعر الغالي جدا اللي انت بتدفعه فيه. وتالت حاجة تفرده صفر يا حضرات، انت بتشمه على كل حد ماشي في الشارع وفي كل حتة. هل ده يصح لعطر بهذا السعر؟ وجهة نظر، لكن نسمع برضو للدفاع. اولا مش ذنب كريد ان هم عملوا عطر ناجح جدا فالناس كلها قلدته. ثانيا المكونات المستخدمة من أعلى وأنقى المكونات، ودي تكلفتها عالية يا سيادة القاضي. وأخيرا ممكن تستخدمه في أي وقت وفي أي مكان ومش هتحس إنه مش لايق أبدا. طيب نشوف الاختبارات هتقول إيه. أرقام كريد أفنتس قدام حضراتكم. الحقيقة أداء كاريزمي بس مش خارق، وتاني أغلى سعر في القضية كلها. الحكم 31.2/50. عطر أيقوني غير مجرى صناعة العطور في السنوات الأخيرة، بيتقال عليه نابليون العطور، لكن هل يستحق لقب ملك عطور الصيف؟ نكمل ونشوف. المتهم التاني اللي معانا من توم فورد، نيرولي بورتوفينو. بعد ما شفنا الأشهر في الفئة كريد أفنتس، بيجي وراه الأغلى في الفئة، وأكيد طالما الأغلى يبقى يستاهل، صح؟ هنا بقى البلوف. العطار رودريجو فلوري عمل لنا التحفة دي سنة 2011. العطر ده أنا شايفه صاحب أجمل افتتاحية سيترس فلورال اتعملت تقريبا في مجال العطور في 20 سنة اللي فاتوا. صدقني لو ما جربتش العطر ده خد بعضك وانزل جرب. أنا أوعدك إن أول لما ترش أول رشة
هتلاقي نفسك بتبتسم وتحس بهدوء وانتعاش والحياة جميلة. جرب وقول لي في التعليقات حسيت ده ولا لا. سعر وقت التصوير $395 لإزازة 50 ملي، غالي ومبالغ فيه الحقيقة، وده أغلى عطر بالنسبة لحجمه في الفئة دي. العطر بيبتدي ببرجموت وليمون ومندرين وبرتقال مر مع لمسة لافندر وروزماري، خلطة حمضيات بتديلك انتعاش وإشراق وأعشاب تخليك تحس بنسمة البحر الباردة المنعشة. الافتتاحية بتاعته تجنن الحقيقة. بعد دقايق بيطلع النيرولي بقوة مع الياسمين، والجو يتحول لكلونيا بيضة فخرة، نظافة صابونية تحفة. كل ده محطوط فوق عنبر ناعم ومسك وأنجليك. باختصار ريحة راجل غني خارج حالا من شاور بارد في سبا داخل أشيك منتجع في المكان اللي انت فيه. النيابة تتفضل. الحقيقة العطر كويس لما يكون سعره $100 مش $400. الثبات والبروجكشن بعد ساعة كأنك ما رشتش أي حاجة. ده أداء مقابل سعر، حاجة تضحك الحقيقة. شكرا للنيابة. نشوف الدفاع هيقول ايه في نيرولي بورتوفينو. الحقيقة ما عنديش حاجة دافع بيها عن العطر ده غير انه هو تحفة فنية بتقتنيها بسعر غالي لإشباع رغباتك الخاصة فقط يا سيادة القاضي. شكرا. تمام. الاختبارات. أرقام نيرولي بورتوفينو من توم فورد قدام حضراتكم. أرقام تعبانة الحقيقة. ده أغلى عطر وأوحش أداء وأقل قيمة مقابل سعر. مجموع الأرقام جاب لنا الحكم اللي هو 23.7 من 50. أقل رقم في القضية كلها. هي دي الخدعة يا جماعة. أغلى عطر وأوحش أرقام، وده إثبات إن الغالي مش دايما تمنه فيه. زي ما بيقول الفلوس مش دايما بتجيب لك الأداء. اللي بعده المتهم الثالث معانا في الفئة دي، واعذروني على شكل الإزازة حصل لها حادثة قبل التصوير، لكن المتهم هو هاتشيفات من نيشاني. ندخل هنا بقى على المنافسين الحقيقيين. الإكستري التركي من العطار خورخي لي، واللي الناس بتقول عليه أفانتس بعد ما كبر وبقى ناضج. سعر وقت التصوير حوالي $416. ريحته نفس ريحة أفانتس في الهواء بس من غير الدخان مع زيادة في الأكمس، ويمكن ده اللي بيديلك إحساس النضج أكتر من أفانتس. النيابة أفانتس تاني. طيب نسمع الدفاع هيقول ايه. انا مش هتكلم، الارقام هي اللي هتتكلم. اداء متفجر في الحر. البروجكشن 9/10 والثبات 8 زي ما شفنا في الادله، والديل العطري بتاعه 8. وحش بمعنى الكلمه. شكرا للدفاع. خش على الاختبارات. لما حطينا نيشاني هاتشيفات تحت الاختبارات الارقام طلعت بتأكد كلام الدفاع. اداء قوي جدا في كل حاجة، احسن ارقاما من الاصل اللي اتقلد منه اللي هو أفانتس. الحكم 35.8 من 50. منافس شرس جدا أفانتس بس تحت تأثير المنشطات. آخر متهم معانا في الفئة اللكجري هو من شركة بولغاري. العطر هو تايجار. العطار جاك كافالييه اللي عمل لنا بطل الفئة الأولى هو إسمياكي في سنة 1994. بيرجع لنا تاني هنا في سنة 2016 وبيجرب حظه مع بولغاري وبيطلع لنا تايجار. سعر وقت التصوير حوالي $339. أول لما بترش العطر ده قنبلة جريب فروت بتفرقع في وشك. ريحة مشرقة حمضية فيها مرارة خفيفة ونضارة قوية جدا الحقيقة. بيدخل معاهم الزنجبيل وبيدي غازية وفوران للعطر على الجلد. قمة في الانتعاش، والقاعدة بتاعته فيها أمبروكسان ومسك بيدوله أداء
قوي. ومع الخلطة دي الفاتيفر والباتشولي عشان يمنعوا الحمضيات انها تبوظ الهيبة. تركيبة سهلة وبسيطة زي كل خلطات كافاليه. تخيل معايا عصير جريب فروت طازة محطوط عليه صودا وجوه كوباية كريستال غالية وشيك، منعش ولامع وفخم في نفس الوقت. النيابة تتفضل تتكلم على تايجر. الDNA ده يا سيادة القاضي اتقلد مليون مرة، وفي كلونز أرخص بمراحل بتديك نفس الريحة ونفس الإحساس، سعره غير مبرر بالمرة إطلاقا. تمام، نسمع الدفاع هيقول إيه عن بولغاري. سيادة القاضي ده أقوى أداء متوازن في الفئة كلها. راجع حضرتك الأرقام اللي مثبتة: كولنس 9/10، بروجكشن 8، ثبات 8، ديل عطري 7، مفيش رقم أداء واقع. وأعلى تقييم على المنصات عالميا واخد رقم 4.44 من 5. ده أعلى رقم في القضية كلها سيادة القاضي، وده أكيد عشان الناس بتحب. هنشوف الاختبارات. الأرقام قدام حضراتكم، دي أرقام بطل بيأدي أحسن من الكل في الفئة في عز الحر، والقضية دي عن الأداء في الصيف. وبالتالي الحكم اللي وصلنا له وجمعنا الأرقام 37.6 من 50. الحقيقة بولغاري تايجر جاب أعلى رقم في القضية كلها، بطل فئة اللكجري. الأسطورة ما نفعتش افانتس، والأغلى من توم فورد طلع فيستيك. الأرقام في الآخر اختارت اللي بيأدي أحسن في الحر حتى لو ريحته مش متفردة. بولغاري تايجر بيديلك السترس ومستوى مجوهرات بولغاري الفخمة. خلصنا الثلاث فئات، والمحكمة دلوقتي قدامها الثلاث ملوك، كل واحد كسب فئته بالأرقام. ملك الفئة الاقتصادية الحكيم الياباني الهادي إيسي مياكي اللوديسي، وملك الفئة المتوسطة مانسيرا سيدرات بوازيه العطر المظلوم، وملك الفئة اللكجري قنبلة الجريب فروت بولغاري تايجر. التلاتة كبار، بس احنا في أول الحلقة وعدناك بكينج واحد للصيف، فلازم نجاوب على سؤالين. السؤال الأول: لو شلنا الفلوس من المعادلة خالص ونسينا السعر وسألنا سؤال واحد بس، مين أحسن عطر بيأدي في الحر مهما كان تمنه؟ هل هو واحد من التلاتة دول؟ فاكرين العطر اللي قلتلكوا في النص الأولاني خدوا بالكم منه؟ أهو رجع تاني هنا، صاحب أعلى أداء في القضية كلها، اللي عنده الكولنس فاكتور 10/10، وهو الوحيد اللي وصل لده بالأداء بتاعه في ال 12 عطر كلهم. ثبات قوي جدا لعطر ليمون برفوموم روما أكوا فيفا، عطر إيطالي نيش محدش بيتكلم عنه كتير، بس الصراحة لو طلعتوا بأي حاجة من الحلقة دي شوفوا إصدارات الدار دي برفوموم روما، عظمة على عظمة بسعر مش غالي أوي. ولكن كينج الصيف هو العطر اللي بيديلك أحسن أداء وفي نفس الوقت يستاهل كل قرش بتدفعه فيه. الأداء والقيمة مقابل السعر مع بعض، وهنا حطينا ال 12 عطر كلهم على ميزان واحد، الأداء مقابل الفلوس، والنتيجة اللي طلعت مش الجامد بولغاري تايجر ولا افانتس نابليون العطور. كينج الصيف بتاعنا السنة دي 2026 بالأرقام هو مانسيرا سيدرات بوازيه، عطر ثمنه $147 وإزازته 120 مل، بيديلك انتعاش 8/10 وثبات 8/10 وريحة بتجيبلك إطراءات طول الصيف، ينفع الصبح وينفع بالليل، وأداء زي أغلى منه بكتير بتلت السعر. على ميزان القيمة محدش قدر يقف قدامه، مش الأشهر ولا الأغلى ولا حتى ملك اللكجري، عطر
ناس كتير ما بتعرفوش طلع هو كينج الصيف. ودي الصدمة اللي أنا قلتلك عليها في الأول. القاضي ما حكمش، الأرقام هي اللي حكمت. دلوقتي خليني أكون صريح معاكم جدا، الكلام ده كله مش ترشيحاتي أنا شخصيا ممكن ذوقي أفضل عطر تاني خالص من اللي معانا النهاردة، أو حتى مش في القائمة المشهورة دي خالص، بس مزاجي ملوش دعوة بالقضية. أنا مشيت ورا الأرقام حتى لما الأرقام خلفت كل التوقعات. لو عايزيني أعمل حلقة منفصلة لترشيحاتي أنا الشخصية، ترشيحات قاضي العطور للصيف، قولوا لنا تحت في الكومنتات، ولو عدد الكومنتات كبير هنعمل الواجب. عايزك كمان تكتب لي انت مين الكينج بتاع الصيف اللي انت اخترته، وهل اختلفت عن الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها؟ قولوا لنا في التعليقات. وزي ما وعدت، اللي كمل معايا للآخر له هدية. سكان الQR كود ده اللي ظاهر قدامك، هتلاقي الأداة بتاعتي بالكامل، فيها كل المتهمين وكل الأرقام والاختبارات اللي قمنا بيها، وكمان في عطور زيادة ما اتحكمتش النهاردة قدامك لكن دخلت في السباق، بس شلناها عشان الفيديو ما يبقاش أطول من كده. جربوا الأداة وقولوا لنا تحت في التعليقات ايه النتيجة اللي طلعت لكم ومين كينج الصيف بالنسبة لكم. القضية دي ما كانتش الأولى ومش هتكون الأخيرة إن شاء الله. لو عايز تتفرج على بقية محاكمات العطور من هنا. إلى اللقاء واستمتعوا بالصيف.